انا كان حلمي انه اكون موجود مع احد الاندية الاوروبية، والحمد لله انه تحقق هذا الشيء. كان طموحي انه اكون موجود هناك واستمر لمدة طويلة، لكنه تعرف انا رحت انتقلت من اجواء الى اجواء ثانية. ممكن انا متعلم طول عمري طول حياتي انه العب كلاعب اساسي. والله اعتقد كابرس، هي كابرس يمكن حمراء. اذكر حتى يوم من الايام جيت بيها للتمرين، كان تمرين منتخب شباب، وكان لاعب منعم يوسف، شاف السيارة، طبعا هي حمراء ومن الداخل احمر، قال لي هاي مو سيارة، هذا نادي ليلي. يعني من بين الاشاعات يقول لك انه نشأته ويونس هو كل شيء بيدهم، يعني احتمال يجيبون هيثم عبد الرضا يخلوه بالمنتخب. لا ما كان شيء، يعني ما اعتقد يعني تصل مرحلة انه لاعب يقود لاعب او لاعبين يقودون المنتخب، ما اعتقد هذا الشيء موجود. نحن في البطولة العربية احنا ما موجودين في المنتخب، يعني احنا ما موجودين في المنتخب، لكن المنتخب مشى ودا يلعب مباريات. تابعوا اخباري على العراقية الرياضية. نشأت.